متتبعي ومستمعي ديوان الوطن الأرصاد الجوية، أهلا بكم من جديد في حالة البحر اليوم غد بحول الله. إذا بداية من مرسى بن مهيدي وصولا لمستغانم، فالبحر سيكون قليل الاضطراب إلى مضطرب، يتحول إلى مضطرب أواخر المساء بحول الله. ومن مستغانم وصولا لبجاية يكون قليل الاضطراب إلى مضطرب، يتحول إلى مضطرب أواخر الظهيرة بحول الله. أما من بجاية وصولا للقالة فسيكون من قليل الاضطراب إلى مضطرب بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، ونلتقي في مسجدات أخرى بحول الله.